تقتص الإرهاب عنا وطنا وطنا تحمم صفى معنا مهما يذبحونا بالخناجر ما فيهم يسرقوا لبنان منا نحنا شعب معتدنا نتاجر بدم الجيش عشمرار الأسنة إذا بتفكيرهم بدنا نهاجر ما ممكن نترك البيت الحضنة ولجيش بلادنا ولجيش بلادنا صدح الحناجر العم يتحمل الويلات عنا رح يدعوس عليهم بالرناشر ورقبة كل إرهابي يتعلم عن على ترنجر الجيش بوطننا يا ليه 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 ي